السلام عليكم. مشاكل الفقرات العنقية. دعنا في البداية نتناول الأسباب. واحد، أهم سبب برز مؤخرا لمشاكل الفقرات العنقية هو العمل الخاطئ على الهاتف النقال الموبايل وحني الرأس، أو العمل لساعات طويلة على الكمبيوتر بدون حركة، وتكون وضعية الجلوس أصلا خاطئة. كذلك تبديل الوسادة بأخرى عالية أو النوم على البطن مما يؤثر على وضعية الفقرات العنقية. ثانيا، أثناء العمل في المطبخ يكون حني الرقبة بصورة خاطئة. ثالثا، الحالة النفسية السيئة مما يلتجئ إلى الضغط على فقرات الرقبة بلا وعي. رابعا، الوضعية الخاطئة للجسم وحني الصدر أثناء المشي والوقوف والجلوس مما يؤثر على زاوية وفقرات الرقبة. خامسا، الحركات الرياضية العنيفة وحركات دائرية عنيفة تؤثر على فقرات الرقبة، حيث منطقة الرقبة تعتبر من أرق وأضعف مناطق الجسم التي تتأثر بالحركات، وكذلك تتأثر بدرجات الحرارة المنخفضة. سادسا، الكثير من الناس تحدث لهم تكلسات في الفقرات دون معرفتهم لذلك نتيجة عدم لعب الرياضة أو ثبوت الرقبة. سابعا، المهم هو الانتباه على أن لا نجعل الحمل يكون على فقرات الرقبة. الآن نتناول ملاحظات مهمة. أولا، أهم نقطة يجب أن نعرفها هي العنق يحوي مئات الآلاف من الأعصاب النازلة من الدماغ إلى أنحاء الجسم كافة لإيصال الإيعازات العصبية والسيطرة على الحركة لتلك الأعضاء والسيطرة على عملها. وإن التكلسات أو الخلل في غضروف من الغضاريف في الفقرات يؤدي إلى تلامس مع الأعصاب، ولو حصل تلامس بمقدار رأس أوبرا بين العصب والتكلسات أو الغضروف يؤدي إلى نتيجة سيئة ووجع أليم. هذا الوجع قد لا يظهر في الرقبة نفسها بل في العضو في الجسم، مما يجعل الشخص يتوهم بأن العضو الفلاني هو الذي يعاني وليست الرقبة. ثانيا، أغلب أدوية المفاصل والفقرات تكون مصحوبة بأعراض جانبية كثيرة جدا ومؤذية، وهي في الحقيقة قليلة التأثير العلاجي، بل هي فقط لتسكين الآلام. وظهرت مؤخرا عصارات دهنية على شكل جل تدهن الرقبة والفقرات من الخارج وتصلح الغضروف المتضرر. قسم منها جيد المفعول، لكن يجب الانتباه إلى المدة التي نستخدمها. يجب أن تكون مدة محددة، والكمية التي نستعملها من الجل أيضا مهم جدا، ويجب قراءة تعليمات النشر المرفقة مع هذا الدواء وتطبيقها بدقة خشية من التأثير السيء على الجسم، لأن الدم يمتص هذه المواد في العصارة والجل وقد يتسبب بأعراض مختلفة في الجسم وخطورة. وملاحظة مهمة، إنه أثناء العلاج يجب أن تلبس رقبة اصطناعية وراحة تامة حتى تعطي فرصة للغضروف أن يبني نفسه مرة ثانية بدون أن يتضرر في كل يوم. ثالثا، العضلات المحيطة بفقرات الرقبة مهمة جدا، حيث كلما تشنجت عضلات الرقبة يؤدي إلى أوجاع وآلام أو تأثيرات سلبية على أعصاب الرقبة نفسها. انتبه لهذه المسألة، حيث العضلات والروابط والفقرات كل واحد يؤثر على الثاني. التشنج في العضلة قد يتكون نتيجة عدم الحركة لعضلات الرقبة أو ضغطها بشكل غير واعي نتيجة الضغوطات النفسية، أو بسبب البرد شتاء، أو بسبب التبريد صيفا وانكماش العضلة نتيجة لذلك.
رابعا، أهم عوامل التشنج أو تهيج أعصاب الرقبة هي الجلسة الغير صحية وحني الرقبة أثناء القراءة أو أثناء العمل على الكمبيوتر أو العمل على الموبايل أو العمل في المطبخ والأعمال المكتبية وغيرها. لاحظ الصورة التي تظهر أمامك. النقطة الأخرى هي تعرض عضلات الرقبة إلى هواء المكيف التبريد صيفا، وهذا خطر كبير على أعصاب الرقبة وحدوث تشنج غير محسوس أحيانا. ويجب هنا تجنب أن يضرب هواء المكيف الرقبة من الخلف، وتجنب ضرب هواء المكيف للجسم عموما خاصة أثناء النوم، أي لا نجعل الهواء البارد للمكيف يصيب الجسم بشكل مباشر. كذلك في الشتاء الحرص على تجنب البرد الذي يصيب الجسم عموما والرقبة خصوصا، وهنا ينفع لبس الرقبة الصناعية لحمايتها مما ذكر أو تدفئة الرقبة من الخلف. ثالثا، الأعراض التي قد تظهر نتيجة السوفان أو تضرر الغضروف أو المشاكل التي تحدث في فقرات. هذه الأعراض مختلفة وغريبة وتشمل الجسم كله وأعضاء الجسم كله، وهنا الإشكال الكبير، لأن المريض قد يظن بأن العضو المتأثر في الجسم هو الذي تمرض وليس المسبب الرئيسي وهو أعصاب الرقبة. مثال، قد يسبب سوفان الفقرات للعنق بمتاعب وأعراض غريبة في الجهاز الهضمي والمعدة ولعبان النفس. هنا يلتجئ المريض إلى أطباء الباطنية، وهم بدورهم يقدمون أدوية مختلفة للمعدة والجهاز الهضمي وللعبان النفس والنتيجة لا فائدة، لأن المسبب هو الفقرات التي تضغط على الأعصاب العنقية المسؤولة عن تنظيم الجهاز الهضمي. وهكذا قد يشمل ذلك الجسم كله، مثل ضيق واضطراب في التنفس أو نغزات في القلب أو أوجاع في الجسم وتعب كبير وخدران وتنمل في اليد ووجع في الرأس شديد خاصة من الجانبين وفقدان التركيز والدوار وغيرها. يذكر طبيب أمريكي مختص بأنه لو تكلم لمدة ساعة كاملة عن هذه الأعراض المسببة لسوفان الفقرات لما اكتفت الساعة. لاحظ هذه الصورة التي تظهر أمامك التي تبين الأعراض المقابلة للفقرات المتضررة. يوجد آلاف الأعصاب التي تمر من الدماغ إلى كافة أنحاء وأعضاء الجسم في داخل العمود الفقري ومن خلال الرقبة، وأي تماس بسيط جدا ولو بحجم رأس الأبرة على هذه الأعصاب تسبب أعراض مرضية مختلفة في أعضاء الجسم. لاحظ الصورة التي تظهر أمامك. رابعا، العلاجات. 1. تصحيح الوضعية للرقبة أثناء العمل والمشي والحركة والجلوس. لاحظ الصورة التي تظهر أمامك. 2. من المهم لبس الرقبة الصناعية المصنوعة من مواد صلبة بلاستيكية تسند الرقبة وتحول وزن الرأس إلى الكتفين بدلا من الفقرات، ويمكن استعمال هذه الرقبة فقط في العمل على الكمبيوتر والموبايل والأعمال المكتبية وأعمال المطبخ، أو لتدفئة الرقبة وحمايتها من هواء تبريد المكيف صيفا والجو البارد شتاء، حيث البرد يؤثر كثيرا على العضلات والفقرات وتهيجها. ثالثا، العلاج الطبيعي في المراكز الطبية المختصة مفيد ومهم، خاصة بأنه تم صناعة أجهزة طبية حديثة لذلك، منها أجهزة تصدر أشعة طبية تزيل التشنجات وتزيل التكلسات التي تحيط بالفقرات نفسها والتي تكونت نتيجة عدم الحركة للفقرات، أي حركة طبيعية ونتيجة عدم لعب الرياضة. رابعا، عمل مساج وتدليك يومي قبل النوم لعضلات الرقبة لفك التشنجات في العضلات، ومط عضلات الفقرة مهم جدا، أي أن رياضة مط عضلات الفقرة اللي تسمى بالإنجليزية ستريتش مهم جدا، لكن احذر، يتم المساج بعناية ولطف حتى لا تؤثر سلبا على الفقرات.
وملاحظة مهمة: يمكن استعمال زيت الزيتون أو زيت اللوز المور في ذلك، حيث هي زيوت سريعة الامتصاص من قبل العضلات والفقرات نفسها وتساعد على الشفاء. خامسا، استعمال الدهونات الخارجية الطبية الحديثة. كما ذكرت قبل قليل، توجد دهونات على شكل جل ظهرت مؤخرا يمكن استعمالها، لكن الحذر من الأعراض الجانبية فيها. كميتها مهم، والفترة اللي نستعملها بها مهمة. سادسا، ويوجد علاج موضعي في غاية الأهمية، وهو بسيط جدا وأنا أستعمله شخصيا ووجدت فيه فائدة كبيرة جدا، ألا وهو استعمال كيس الماء الحار الطبي. كيس الماء الحار الطبي، اجلب من الصيدلية كيس ماء حار طبي واملأه بالماء الحار، ثم ضعه على الرقبة من الخلف أثناء تهيج الألم أو شعورك بالتعب في الفقرات، أو تهيج ألم عضو معين بسبب سوفان الفقرات العنقية، ولاحظ الفرق السريع وزوال الأعراض مباشرة، حيث تأثير الحرارة إنها توسع من منطقة التماس بين الأعصاب والفقرات وتزيل التكلسات المتكونة بين الفقرات والأعصاب وتريح الأعصاب، وبالتالي تزيل الأعراض وتسكن الألم. هذا الفيديو حرصت أن أعمله لك ولجميع الأخوة، لأنني عرفت بأن هذا المرض قد انتشر بكثرة جدا، والناس تعبانة جدا من الفقرات العنقية، وبالخصوص من العمل على الموبايل، وبسبب الحالة النفسية السيئة، وهم لا يعرفون بالضبط أن السبب الرئيسي هو في الفقرات العنقية، بل إنهم يشتكون من وجع الرأس أو الأعراض المختلفة التي تسببها هذه المشكلة الطبية. كان معك محمد عبد الرزاق من بغداد.